اوف، الساعة بيش؟ اليوم ما خابرت حبيبي. اوف، تعبانة كلش. اوف، الساعة ب12:30. خل اخابره بلكي اهلنا نايمين. احكي وياه شوي. الو، شلونك حبيبي؟ اوه، ايش هذا تدق بهذا الوقت ها؟ الو، والله بخير حياتي، انت شلونك، شو اخبارك؟ ايش عندك قاعد؟ أنا آسفة كلش ما اتصلت عليك اليوم، بالقرآن كنت تعبانة كلش ونمت كلش. حبيبي، جاي تسوي؟ يا عمري انت، واني همين كلش احبك صدق. ايه. صدوق يا عمري، من حيلي على حيلك. ماشي حياتي، عادي ماكو مشكلة. باكر نلتقي. اني اي اهلي نايمين، نايمين اهلي. ايش عندهم قاعدين بهالوقت اهلي؟ يعني اكيد نايمين. لا تخاف حبيبي، انت لا تخاف علي يا عمري، فديتك. اوي، ما توقعتها منك صدوق يا روحي. اقول لك رصيدي راح يخلص، انت خابرني. اوي فديته. يلا ماشي حياتي، لا تخلصي رصيدك، انا هسه راح اخابرك. يلا تمام. الو، هلا عمري، يروح لك فدوى الرصيد، هو الرصيد انخلق على مودك. اقول لك ابو فاطمه، ذاك اليوم بيت ابو تحسين جونا خطابه البنت، ليش ما اعطيناها؟ معود الواحد صغيره وين يتزوج الناس؟ ليش صغيره؟ مو كبرت بنتنا وخلت تروح بقسمتها. والله ما ادري، هسه قومي جيبي لي glass ماي، تعبان وعطشان. انا اقول له غير يوم نسولف بيه، شو تقول ابو فاطمه؟ هو هم هيك راح نسوي، عوفيه الباشر هسه تعبان واريد انام. جيبي لي glass ماي عطشان. يلا يلا ماشي ماشي. يلا. يا من انت تحكي فاطمه؟ خليني اقول ابو فاطمه شنو صار؟ ابو فاطمه، فاطمه ويا من انت تحكي؟ ويا من انت تحكي؟ ما ادري انت تحكي، اسمع صوته هسه، اسمع صوته. تعال خلينا نشوف. ويا من انت تحكي؟ ويا من تحكي؟ انت من رصيد. ويا من انت تحكي؟ ويا من انت تحكي؟ ويا منو انت تحكين وياه؟ منو انت تحكي؟ لا ابو فاطمه، منو هذا؟ لا ابو فاطمه، ويا من انت تحكين؟ تحكي وياه منو هذا؟ ويا من انت تحكي انت؟ تحكي ويا شباب؟ لا لا لا، شنو هاي فاطمه تحكي ويا شباب؟ ماما ما خابر احد، حلمان اني. انا عمي هسه جيب تليفوني خليني اخابر عليك. الا ذبحك، الا ذبحك. انا عندك ايش تسوي بيه؟ وين التليفون؟ التليفون وينه؟ وين التليفون امشي وياك؟ تليفونك. جيبي. امشي ابو فاطمه، خلينا نشوفه باكر الصبح. يلا باكر انا باكر الصبح نشوف. الا ذبحك، الا طيحه. نام انت بديتي، ما نام. حاجي احد. انا عمي. نام. ابو فاطمه، انا مو قلت لك خلينا نتزوج بنتنا وهذه يستر عليها. ايش ما دريني هسه اي واحد راح يتقدم له راح نطيه قبل بدون اي تردد. والله. انا اعرف هيك يسوي بينا، كان من زمان زوجته. نعرف والديها. انا قلت لك من البداية، بس انت ابد دائما هيك مو قلت بلكت ننطيها الواحد زين وهي ترتاح وياه وهاي ما. انا القهر راح يقتلني والله. والله انا اعتذرت، بس باكر انا اعلمه. هسه تعبان ونمشي خلنا ننام، باكر انا راح اطيح حظ. يلا باكر الصباح رباح. تمام. يلا يلا. هو ايش هذا تدك بالوقت متاخر. بلش ابو عوفه يضل تحكي وهذا يضحك. الساعة بيش اقول لك حياتي.